سنة 2050 ظهرت لعبة ثلاثية الأبعاد اسمها الحكام وانتشرت انتشار كبير. في البداية كان الكل فاكر إنها مجرد لعبة، لكن كل ده اتغير لما واحد من اللاعبين اكتشف إن الحاجات اللي بيكتسبها في اللعبة يمكن نقلها للواقع. ومن وقتها بدأ جميع اللاعبين في اللعبة يسعوا وراء حاجة اسمها مسار الارتقاء، واللي لو قدروا ينتصروا فيه هيكونوا حكام، ولو خسروا هيتم القضاء عليهم. وعلى قمة المكان اللي بيتم فيه مسار الارتقاء بنشوف بطلنا جيانج، واللي يبقى واحد من أفضل اللاعبين، وبيكون باين عليه إنه مصاب ومرهق بشدة، لكنه بيبتسم وبيقول إنه لو مش هيقدر ينتصر فمفيش حد غيره هيقدر يعملها. فبيصرخ فيه الوحش اللي بيواجهه وبيحذره من إنه يفتكر إن اللي بيحصل ده مجرد لعبة. فبيرد عليه جيانج وبيقول له إنه مدرك لده كويس، لكنه كان عنده أسبابه الخاصة اللي خلته يعمل كده، وعشان كده هو مش حاسس بالندم. وفي اللحظة دي بتتكسر أداة معينة وبتروح شظية منها على جبهة جيانج، وبعدها بيحصل انفجار بيخرج منه دخان لونه أبيض وأسود. وبينتقل بين المشهد لشاب نايم قدام الكمبيوتر بتاعه ساعتها، وبيدخل الدخان الأبيض والأسود ده داخل جسده، وبيفوق الشاب ده فجأة وهو مصدوم، وبيستغرب لما بيلاقي إعلان قدامه على الشاشة بيقول إن لعبة الحكام هيتم إطلاقها قريبا. وبنعرف إن الشاب ده هو بطلنا جيانج، وبيتفاجئ لما بيلاقي نفسه رجع بالزمن. وفي اللحظة دي بتدخل عليه جارته اللي بيكون اسمها رور، وبتسأله عن اللي بيعمله، وبتقول له إنها بقالها ساعة عمالة بتخبط وهو مش بيرد عليها. وبيتحمس جيانج جدا لما بيشوفها، وبيكون مستنيها عشان جايبه له حاجة معاها، وبيقول في نفسه إن بغض النظر عن السبب اللي خلاه يرجع مرة تانية فهو فرحان جدا بالموضوع ده. وبتبدي رور استغرابها من هوس جيانج الشديد بالألعاب، وبتقول له إنها عمرها ما شافته بيعمل حاجة مختلفة، وبتدي له الحاجة اللي طلبها، وبتقول له يكمل لعب براحته وبتغادر. وبيتحمس جيانج وبيطلع الخوذة من العلبة اللي جابتها له، وبيقول إن لعبة الحكام مش مجرد لعبة. وفي اللحظة دي بتعلن البنت اللي في الإعلان إن اللعبة هيتم إطلاقها بعد 3 ثواني، فبيلبس جيانج الخوذة وهو متحمس وبيستعد للدخول. وبيتم عمل فحص لمعلوماته البيولوجية عشان يتم إنشاء الشخصية الخاصة بيه. وبعد ما بيكتمل إنشاء الشخصية بيلاقي جيانج نفسه واقف قدام بوابة مقفولة، وبيقول في نفسه إن في بداية لعبة الحكام بيحصل كل لاعب من اللاعبين على موهبة عشوائية قبل ما يدخل، وإنه في حياته السابقة حصل على موهبة من الدرجة النادرة، وبيتساءل إذا كان الموضوع ده هيتكرر معاه تاني ولا هيحصل المرة دي حاجة مختلفة. وبتظهر له نافذة من النظام بترحب بيه، وبتعرفه إن درجات المواهب في اللعبة بتنقسم ل5 درجات. الأولى هي شائع واللي بتكون باللون الرمادي، والتانية هي ممتاز واللي بتكون باللون الأخضر، والتالتة هي النادر واللي بتكون باللون الأزرق، والرابعة هي الخارق واللي بتكون باللون البنفسجي، وأخيرا هي المثالي واللي بتكون باللون الذهبي. وبيبدأ النظام بفحص الطاقة الخاصة بجيانج عشان يحدد الموهبة اللي يستحقها، وبتظهر نافذة مكتوب فيها إن تم اكتشاف طاقة خاصة وبيتم تحليلها. وبعد التحليل بيهنيه النظام على حصوله على موهبة خاصة اسمها انعكاس الين يانج. وبيستغرب جيانج لأنه عمره ما سمع عن الموهبة دي قبل كده، وبتظهر قدامه نافذة بالمعلومات الخاصة بالموهبة اللي اكتسبها، وبيكون مكتوب إن الدرجة بتاعتها غير معروفة، وتأثيرها هي إنه لما بيتم استخدامها على مهارة معينة فهيتم عكس التأثير الخاص بالمهارة، وهيتم كمان زيادة تأثير المهارة دي بزيادة مستوى اللاعب. وبيكون جيانج مستغرب وبيفكر شوية في الموضوع، وبيقول في نفسه إن ده معناه إنه لو استخدمها على مهارة بتسبب الضرر فساعتها المهارة دي هتتحول لمهارة علاجية. وبيتساءل عن الطريقة اللي هيقدر يستفيد بيها من حاجة زي كده، وبيبتسم بعدها ابتسامة عريضة لما بتيجي فكرة معينة في دماغه. وبيظهر له النظام بعدها نافذة عشان يختار منها الفئة اللي هيلعب بيها، وبتكون الفئات المتاحة قدامه هي فئة المحارب، وفئة الساحر، وفئة المعالج، وفئة المستدعي، وفئة المغتال، وفئة الرامي، وأخيرا فئة الفارس. وبيبتسم جيانج وبيقرر إنه يختار فئة المعالج. وبعد ما بينجح جيانج في اختيار الفئة اللي عايزها بيطلب منه النظام يختار اسم لشخصيته، فبيختار إنه يكون فان. وبيتم نقل كل اللاعبين بعد إنشاء شخصياتهم واختيار فئاتهم لقرى المبتدئين، وبتكون قرية المبتدئين اللي فيها جيانج هي القرية رقم 10001. وبيكون كل اللاعبين الموجودين في المكان منبهرين بمدى واقعية اللعبة، وقد ايه التأثيرات البصرية والشعور عامل زي الحياة الواقعية بالظبط. وبينادي لاعب تاني على فريق عشان ينضموا مع بعض ويبدأوا بقتل الوحوش، فبيرد عليه واحد وبيقول له انه الظاهر كده انه باين عليه انه اول مرة يدخل لعبة في حياته، وان اهم حاجة في البداية بالنسبة للمبتدئين هي ايجاد الشخصيات الغير لاعبة والحصول على المهام منهم. وبيقرر جيانج انه يدور على مكان مناسب الاول عشان يجرب فيه موهبته الجديدة. وبيلاحظ ان الموضوع عامل بالظبط زي حياته السابقة، وكل لاعب عنده 4 سمات أساسية بتحتوي كل واحدة فيهم على 10 نقاط، لكن بسبب اختلاف المهارات والفئات فبعد كده هيكون في فروق كبيرة بينهم. وبنعرف ان كل فئة بيكون عندها مهارة مبدئية خاصة بيها، وبالنسبة لفئة المعالج فالمهارة المبدئية بتكون مهارة العلاج، وتأثيرها بيكون استعادة 20 نقطة حياة بالإضافة لنفس مقدار القوة السحرية لهدف معين، ووقت انتظار المهارة دي بيكون 5 ثواني. وبيقول جيانج ان بالرغم من انها مهارة ما بتسببش ضرر، الا ان كم نقاط الحياة اللي بتسترجعها اكبر من الضرر اللي بيسببه شخصية تانية في نفس المستوى. وبيكون مكتوب لجيانج في نافذة مهارة العلاج انه يقدر يعدلها باستخدام موهبة انعكاس الين يانج، وده هيخلي التأثير بتاعها ينعكس وفي نفس الوقت هيزيد بمقدار 50%.
ومش بس كده، لكن التأثير هيزداد ل100% لما يوصل للمستوى العاشر. وبينبهر جيانج لما بيشوف الكلام ده، وبيقول في نفسه ان بسبب كونه معالج فهيكون قادر على استرجاع 1% من المانا كل ثانية، وبالتالي في استهلاك المانا مش هيكون مشكلة بالنسبة له زي باقي الفئات. وبيبدأ باستخدام الموهبة الخاصة بيه على مهارة الشفاء، وبيتمنى انها ما تخذلوش. وبيتغير شكل مهارة العلاج بعد استخدام الموهبة عليها، وبيتغير كمان تأثيرها لتقليل نقاط الحياة الخاصة بالهدف بمقدار 30 نقطة، بالإضافة لمقدار مساوي ل 150% من القوة السحرية. وبيكون وقت الانتظار الخاص بيها هو 5 ثواني، وتكلفة المانا 5 نقاط. وبيتفاجئ جيانج جدا لما بيشوف الكلام ده، وبيحس ان الضرر ده مبالغ فيه، وان الموهبة بتاعته مش بس عكست التأثير لكنها زودته كمان، وما زال في إمكانية انه يزيد اكتر من كده كمان لما يتقدم في المستوى. وبيكون واثق ان الموهبة دي افضل بكتير من الموهبة اللي حصل عليها في حياته السابقة، وبيتحمس وبيقول انه قريب هيرجع تاني لمسار الارتقاء. وبيقرر انه يروح يجمع حاجة اسمها قرون الخرفان القرمزية في الوقت الحالي. وبينتقل بينا المشهد للسهول الخضراء في الجانب الشرقي، وبنشوف مجموعة من الخرفان اللي على راسها قرون قرمزية بتاكل في الأعشاب. وبيوصل جيانج للمكان ده، وبيقول في نفسه ان بعد مرور ساعتين من اطلاق اللعبة ففي شخصية غير لاعبة مميزة هتظهر لمدة ساعة واحدة فقط في قرية المبتدئين، ويقدر اللاعبين يبدلوا القرون القرمزية مع الشخصية دي مقابل تعزيزات مفيدة. ولان دي بتكون اهم مهمة في قرية المبتدئين، فجيانج بيكون عايز يحقق منها اكبر فايدة ممكنة. ولانه في حياته السابقة ما لحقش يجمع عدد كبير من القرون القرمزية، فحصل ساعتها على تعزيز عادي بالعافية. وبيقرر انه المرة دي لازم يحصل على المركز الاول على السيرفر كله. وبيبدأ بالهجوم على واحد من الخرفان، وبيتسبب له في ضرر بمقدار 60 نقطة، فبيغضب الخروف ده منه جدا وبيبدأ بالهجوم عليه. لكن جيانج بيتفادى هجومه ده بكل سهولة، وبيعيد الهجوم عليه مرة تانية لحد ما بيقدر يخلص عليه. وبيحصل على القرن القرمزي اللي وقع منه، وبيعرف انه بدون احتساب الضربات الحاسمة فهيكون محتاج ل4 تعويذات شفاء عشان ينجح في القضاء على واحد من الخرفان. وبيستمر جيانج في الهجوم عليهم بعدها، وبعد مرور ساعتين بيكون نجح في القضاء على 800 واحد وجمع 705 قرن قرمزي. وبيكون فرحان جدا بالنتيجة دي لان اعلى واحد في حياته السابقة جمع 200 قرن فقط. وبيقرر انه يكتفي لحد كده ويروح عشان يبدلهم بالتعزيزات. واثناء ما بيغادر بيقابل في طريقه 3 لاعبين متجهين للمكان، وبيقول واحد فيهم انهم محظوظين انهم قدروا يحصلوا على المهمة دي اول ما ظهرت، وبالتالي ده هيخليهم بالتأكيد قادرين على الحصول على تعزيزات قوية. لكن واحد فيهم بيرد عليه وبيقول له انه ده مش شيء اكيد ولا حاجة، وده لان على الرغم من ان الخرفان القرمزية وحوش ضعيفة نسبيا، الا ان جلدها تخين وضررها عالي برضه، وحتى لو كنا فريق مع بعض فالموضوع هيحتاج مننا بذل جهد برضه. وبياخدوا بالهم من جيانج اللي بيكون سايب المكان وماشي، وبيعتقدوا انه ملقاش قدامه فرصة لمواجهة الخرفان وعشان كده سابهم وماشي. وبينتقل بينا المشهد للمكان اللي فيه الشخصية الغير لاعبة اللي عندها المهمة، وبيكون في لاعب بينادي على مدافع عشان ينضم لفريقه لمواجهة الخرفان، وبيكون في واحد تاني بيدور على بنات حلوة عشان تنضم ليه. واول ما بيوصل جيانج للمكان بتروح عليه بنت وبتطلب منه ينضم ليهم، لكنه بيرد عليها ببرود وبيقول لها انه مش مهتم ينضم لحد. وبتحبط البنت لانها ما صدقت تلاقي حد وسيم لكنه رفضها. وبتظهر بنت تانية من فئة الفارس بتعرض عليه انهم ينضموا لبعض، وبتقول له انهم هيكونوا مناسبين جدا مع بعض لانها هتحميه. وبيكون جيانج متضايق جدا من الازعاج اللي البنات دول عاملينه له، وعشان يتخلص منهم بيقول لهم انه ملوش في البنات. فبتتصدم البنت اللي كانت بتكلمه وبتبعد عنه بسرعة. وبيكمل جيانج طريقه وبيروح على الشخصية اللي عندها المهمة، وبيدوله القرون القرمزية اللي جمعها. وبيتفاجئ الراجل العجوز لما بيشوف الكمية اللي جمعها وبيسأله عن ازاي قدر يعمل كده، فبيتوتر جيانج وبيقول له انه يقدر يقول انه كان محظوظ مش اكتر. وبيبدأ العجوز باستخدام قوته عشان يحول القرون اللي جمعها جيانج لتعزيز، وبيقف جيانج مترقب وبيتساءل عن نوع التعزيز اللي هيحصل عليه. وبيستدعي العجوز روح بجناحات بتمنح تعزيز لجيانج، وبيهنيه النظام على حصوله على تعزيز من حاكم الحب. فبيتحمس جدا وبيبتسم وبيكون عايز يشوف اللي حصل عليه. وبيفتح نافذة التعزيز اللي حصل عليه وبيلاقي انه مكتوب انه لما يعمل فريق مع بنات هيحصل على 3 تعزيزات. اول تعزيز وهو تقليل وقت الانتظار بمقدار 50%، وتاني تعزيز هو انخفاض في استهلاك المانا بمقدار 50% برضه، وتالت تعزيز هو زيادة بمقدار رتبة في العناصر اللي بيسقطها. وعشان يحصل على التعزيزات دي بشكل دائم من غير ما يكون معاه بنات في الفريق، فهيكون محتاج ان الألفة بينه وبين 3 بنات توصل للحد الأقصى. وبيحبط جيانج جدا لانه لسه رافض الانضمام مع بنات، لكنه في النهاية حصل على تعزيز زي ده. وبيطلب من الراجل العجوز انه يتواصل مرة تانية مع حاكم الحب عشان يغير له التعزيز اللي خده، لكن العجوز بيصرخ فيه وبيشتمه فبيطلع يجري منه بسرعة. وبيحس جيانج بالندم انه رفض البنات اللي عرضوا عليه الانضمام في الاول، وما بيكونش متأكد اذا كان هيقدر يضم حد معاه تاني. وبيكون في واحد واخد البنت من فئة الفارس اللي عرضت عليه الانضمام، وبيوديها على 2 صحابه وبيقول لهم ان كده الفريق بتاعهم اكتمل. وبيقول واحد فيهم ان بوجود بنت جميلة زي دي معاهم فاصطياد الوحوش هيكون ممتع جدا. وبتكون البنت دي متضايقة لانها اصلا وافقت على الانضمام لهم بالغلط. وفي اللحظة دي بيوصل لها اشعار بان جيانج بيطلب منها تنضم لفريقه،
لكنها ما بتقدرش تقبل الدعوة لأنها موجودة في فريق تاني بالفعل، وبتفرح لما بتلاقي ان اللي بيبعت لها الدعوة هو المعالج الوسيم اللي شافته من شوية، وبتعتذر للشباب اللي انضمت لهم وبتقول لها ان صاحبها رجع وعشان كده هتروح معاه. وفي الوقت ده بيكون جيانج محبط لما بيوصل له اشعار بان البنت اللي بيحاول يدعوها موجودة في فريق بالفعل، وبيقول انه من شوية كان شايف ان البنات مجرد مصدر ازعاج لكنه دلوقتي مش لاقيهم، وعشان كده بيقرر يروح على مدخل القرية ويدور على اشخاص مناسبين هناك. لكن قبل ما يمشي بيلاقي البنت اللي كان بيدعوها بتنادي عليه وبتبعت له بعدها طلب عشان تنضم لفريقه. فبيستغرب جيانج لانها كانت لسه حالا في فريق، فبتقول له انها انضمت لهم اصلا بالغلط وكانت بتدور على طريقه عشان تخرج بيها. وبنعرف ان اسم البنت دي هو ين. وبعد انضمامها لجيانج بيجيله اشعار بان تم تفعيل التعزيز اللي حصل عليه، وبيطلب منها جيانج يتحركوا عشان يبداوا باصطياد الوحوش، فبتتحمس جدا. وبيتضايق الشباب اللي كانوا هيعملوا معاها فريق وبيكونوا غيرانين جدا من جيانج، وبيجز واحد فيهم على اسنانه وبيقول انه لازم يخليهم يدفعوا الثمن. وبنروح لجيانج وين اللي بيكونوا في طريقهم للمكان اللي هيصطادوا فيه الوحوش، وبتقترح عليه ين انهم يروحوا يصطادوا الخرفان القرمزيه. فبيقول لها جيانج ان اوان الموضوع ده فات بالفعل وهيكون مضيعه للوقت. وبيكملوا طريقهم، وبعد مرور شويه بتكون الدنيا ليلت وبيظهر قدامهم وحش الذئب البري واللي بيكون من المستوى الخامس. وبتسأل ين جيانج اذا كان واثق انهم هيقدروا على وحش من المستوى الخامس مع انهم لسه في المستوى الثالث، وبتتفاجئ لما بيلاقيه بيقول لها انها مش محتاجه تتحرك من مكانها وهو اللي هيعمل كل حاجه. وبيبدأ جيانج في استخدام تعويذة العلاج على الذئب البري وبيتسبب له في ضرر كبير، وبيتفادى هجومه بكل سهولة لما بيندفع عليه بعدها، وبيكرر الهجوم بتاعه عليه مرة تانية. وبتكون ين مصدومة ومش مصدقة اللي شايفاه، وبتقول ان حتى الكرة النارية الخاصة بساحر من المستوى الخامس اخرها تسبب من 30 ل 40 نقطة ضرر، وما بتكونش مصدقة ان معالج في المستوى الثالث قادر يسبب الضرر ده كله. وبتتساءل اذا كانت بيستخدم طريقة غش معينة، لكنها بتتراجع بسرعة عن الفكرة دي لان اللعبة دي تم انشائها من اكبر المؤسسات في العالم، وبالتالي فمن المستحيل ان اي حد يقدر يلاقي طريقة لاختراقها. ده غير ان كمان الضرر اللي بيسببه جيانج مش هو الحاجة الوحيدة المبهرة، وتحركاته والمكان اللي بيبقى واقف فيه بتدل على انه لاعب محترف، وحتى امهر لاعبي الالعاب الافتراضية ما يقدروش يتحكموا بدقة كده في تحركاتهم. وفي اللحظة دي بيصرخ جيانج في ين اللي ما بتكونش واخدة بالها من الذئب اللي بيهجم عليها، فبتستخدم الدرع اللي معاها بسرعة في صد الهجوم بتاعه، وبترتاح وهي بتقول انها كانت على وشك انه يتم القضاء عليها، لكنها بتتفاجئ من سرعة هجوم الذئب عليها مرة تانية وبينجح في اصابتها. وبتنبهر اكتر من قدرة جيانج على تفادي الوحوش دي بالرغم من سرعتها الكبيرة، وبيقف جيانج قدامها وبيقول لها تبعد وتاخد بالها كويس. وبتتفاجئ ين لما بتلاقيه قرر انه يقاتل الوحشين لوحده، فبيرد عليها جيانج وهو مشتبك معاهم وبيقول لها ان ما عندهمش حل تاني. وبيكون جيانج شايل هم انها تموت لانها هترجع للقرية وهيخسر التعزيز بتاعه، وبتعتذر له ين لانها بتكون حاسه انها مشكله عبء عليه، فبيقول لها ان مفيش داعي للاعتذار لكنها لازم تستخبى كويس وتكون مركزه، فبتقول له تمام وما بتكونش مصدقه مدى دقه تحركاته وهو بيقاتل. وبعد مرور 15 دقيقة بيكون جيانج مستمر في قتل الوحوش ووصل للمستوى السادس، وبيقع قدامه عصا سحرية من المستوى البرونزي من آخر وحش قتله. وبيقول في نفسه ان في المراحل الأولى من اللعبة فالوحوش بتسقط فقط عناصر من المستوى الأبيض، لكن بفضل التعزيز الخاص بحاكم الحب قدر يحصل على عنصر من الدرجة البرونزية. وبتكون ين في الوقت ده بتتنطط من الفرح بعد وصولها للمستوى الرابع، وبيقرر جيانج انه يكتفي باصطياد الوحوش لحد كده. وبيشوف درجة الألفة اللي وصل لها مع ين، وبيلاقي ان نقاط الألفة حاليا هي 57 من 10,000، وبيستنتج ان 57 ده هي عدد الوحوش اللي قتلهم وهي معاه، وبالتالي فده معناه ان كل وحش بيقتلوه مع بعض بيزود نقطة في الألفة. وبيحس جيانج انه هيحتاج وقت طويل عشان يوصل الألفة للحد الأقصى. وفي اللحظة دي بيتفاجئوا هما الاتنين لما بيسمعوا صوت قوي وراهم، وبيظهر وحش زعيم الذئاب واللي بيكون مستواه 5 ومن الدرجة البرونزية، وبيمتلك مهارة اسمها القفز واللي بتخليه يندفع بقوة وبسرعة ناحية الهدف وبيسبب ضرر بمقدار 500%، وبيقدر يستخدم المهارة دي في كل مرة بينقص دمه بمقدار 10%. وبيتفاجئ جيانج لما بيلاقي ان في وحش زعيم ظهر بدري كده، وبيقول في نفسه ان عدد قليل جدا من اللاعبين هم اللي يقدروا يتعاملوا مع وحش زعيم في الوقت الحالي، لكنه بيتحمس لانه لو قدروا يتعاملوا معاه فهيحصل على القتل الاول. وبيفكر جيانج في الطريقة اللي هيتعامل بيها مع الوحش ده، وبيقول في نفسه انه مش هيقدر يتعامل مع مهارة القفز بتاعته بسرعته الحالية، وعشان كده فهو محتاج لخطة عشان يقدر يتغلب عليه. وبيقول لين انه هيستدرج الوحش وبيطلب منها تفضل في مكانها، وفي اللحظة اللي هيديلها فيها الإشارة لازم تستخدم الدرع بتاعها وتفعله فورا. فبتتحمس ين جدا وبتوعده انها هتعمل اللي طلبه منها، وبتاخد وضع الاستعداد وبتكون سعيدة انها اخيرا هتكون مفيدة بالنسبة لجيانج. وبيبدأ جيانج بالهجوم على زعيم الذئاب مرة ورا التانية باستخدام مهارة العلاج، واول ما بيخفض صحته بمقدار 10% بيبدأ زعيم الذئاب باستخدام مهارة القفز بتاعته. وفي اللحظة دي بيدي جيانج الإشارة لين عشان تبدأ باستخدام الدرع بتاعها، وبتواجه بعدها الذئب مباشرة باستخدام الدرع، وبتفرح جدا لما بتلاقي انها نجحت في صده فعلا، وبتكون منبهرة بقدرة جيانج على التنبؤ بحركات زعيم الذئاب.
وبيطمن جيانج هو كمان لما بيلاقي ان الخطة بتاعته فعالة، وبيستمر في الهجوم عليه لحد ما بيخفض صحته بمقدار 10% مرة تانية، وبيؤمر بعدها ين باستخدام الدرع بتاعها. وبيفضل يكرر الموضوع ده لحد ما بينجح في القضاء على زعيم الذئاب في النهاية، وبيهنيه النظام على نجاحه في القضاء عليه، وبيرتفع مستواه للمستوى السابع، وبتزداد نقاط السمات الأربعة الخاصة بيه بمقدار نقطة، وبيحصل كمان على 4 نقاط يقدر يزودهم لأي سمة براحته، وبترتفع نقاط الألفة بينه وبين ين ل 67 نقطة، وبتكون ين طايرة من الفرح لما بيرتفع مستواها للمستوى الخامس. وبيبص جيانج على العناصر اللي سقطت من زعيم الذئاب، وبيلاقي انه حصل على معطف مناسب ليه من التصنيف الفضي وبيقرر يستخدمه، وبيحصل كمان على خنجر من التصنيف الفضي لكنه بيكون مناسب لفئة السفاح، بالإضافة لكتاب تعلم مهارة بنجمتين لكنه بيكون مختوم. وبيكون جيانج راضي جدا عن التعزيز اللي بيزود رتبة العناصر اللي بتسقط، وبيقرر انه يحتفظ بالمعطف ويبيع الخنجر اللي حصل عليه، وبيزود نقاط السمات اللي حصل عليها كلها في الذكاء، وبيقول ان بكده الضرر اللي بتسببه مهارة العلاج هيزيد بشكل كبير. وبتكون ين متحمسة جدا وبتسأل جيانج عن المكان اللي هيروحوه بعد كده، فبيقول لها انه حاليا هيرجع لقرية المبتدئين وهي تقدر تروح مكان ما هي عايزة، فبتبتسم وبتقول له ان بالصدفة عندها مهمة هناك وعشان كده هترجع معاه، وبتقول في نفسها انها بكده قدرت تنهي المهمة اللي كان مطلوب منها فيها قتل 50 وحش عشوائي. وبعد مرور 10 دقايق واثناء ما بيكونوا في طريقهم للرجوع لقرية المبتدئين، بيكون الشباب اللي كانوا عايزين يضموا ين معاهم بيصطادوا في الوحوش وبياخدوا بالهم منها، وبيتعصبوا جدا لما بيشوفوهم مع بعض وبيقرروا انهم ينتقموا منهم. وبيبدأ واحد فيهم بالتصويب على جيانج وبيقول انه هيعرفوا ان الشكل مش كل حاجة، وبتصرخ ين لما بتاخد بالها من اللي بيحصل عشان تحذر جيانج، وبيكون جيانج مستغرب من ان في حد عامل لهم كمين، وبيتفادى السهم اللي بيتم اطلاقه عليه بكل سهولة، وبترتاح ين وبتتساءل عن مين الشخص القذر اللي بيعمل حاجة زي كده، وبيظهر الشباب نفسهم قدامهم، وبيقول الرامل جيانج انه محظوظ انه قدر يتفادى السهم بتاعه، وبتغضب ين جدا لما بتشوفهم وبتسألهم عن سبب مهاجمتهم لجيانج، فبيقول لها الرامل ان الفريق بتاعهم مش حمام عمومي عشان تدخل وتخرج منه براحتها، وبيقول لها المحارب ان بما انهم عايزين يروحوا لقرية المبتدئين فهم هيقتلوهم عشان يوفروا عليهم الطريق ويخلوهم يروحوا لهناك مباشرة. وبيصرخ الساحر في الاتنين اللي معاه وبيقول لهم يبطلوا يضيعوا وقت ويبدأوا بالقتال فورا، وبيبدأ بإطلاق تعويذة الكرة النارية على جيانج، لكن ين بتقف قدامه وبتصدها باستخدام الدرع بتاعها وبتقول لهم انهم بيتمادوا بزيادة. وفي اللحظة دي بيبتسم جيانج بثقة وبيقول ان بقاله فترة طويلة ما شافش لاعبين عايزين يدوا المعدات بتاعتهم جامد كده، وبيكمل وبيقول لهم ان بما ان هم اللي بدأوا فلازم يتحملوا نتيجة افعالهم. وبيطلق جيانج تعويذة العلاج على الرمي بتاعهم، فبيتصدم المحارب والساحر لما بيلاقوا ان التعويذة بتاعته بتسبب ضرر، وما بيكونش الساحر مصدق وبيبدأ يتوتر وبيسأل جيانج اذا كان بيستخدم الغش، فبيرد عليه جيانج ببرود وبيقول له ما تنساش بقى تبقى تبلغ عني بعد ما اقتلك، وبيطلق تعويذته عليه وبينجح في التخلص منه هو كمان بضربة واحدة، وبيكون الساحر مصدوم وهو بيموت لان الضرر اللي بيسببه جيانج اكبر من نقاط حياته الكاملة. وبيجي الدور بعدها على المحارب وبيسأله جيانج اذا كان حابب يموت، فبيتوتر وبيفضل يترجاه انه يعفو عنه، لكن جيانج بيبدأ باستخدام قوته وبيقول له انه هيتأكد من استخدام المعدات اللي هياخدها منه بشكل كويس، وبيطلق جيانج هجومه عليه وبيفضل المحارب يصرخ وهو بيقول انه مش عايز يموت لانه هيخسر نقطة من السمات بتاعته كلها. وبنعرف ان لما اي شخص بيموت داخل اللعبة بيفقد 4 نقاط من السمات بتاعته، وبيحصل الشخص اللي قتله على اعلى معدة بيمتلكها، وبياخد جيانج ال3 قطع اللي حصل عليهم بعد ما قتلهم، وبيقول انهم كانوا ناس محترمين لانه فعلا كان محتاج شوية فلوس عشان يفك الختم بتاع الكتاب اللي حصل عليه، والظاهر كده انهم كانوا حاسين بالمعاناة بتاعته عشان كده اعترضوا طريقه. وبيكمل هو وين طريقهم بعدها لحد ما بيوصلوا للقرية، وبتودعوا ين عشان تروح تكمل المهمة بتاعتها، وبيقول جيانج في نفسه انه لازم يحسن الألفة معاها، وده عشان الفريق بتاعهم يفضل شغال حتى لو كانت المسافة ما بينهم وبين بعض كبيرة، وبالتالي يفضل محتفظ بالتعزيز بتاعه. وبيروح جيانج بعد كده على السوق عشان يبيع بعض المعدات اللي معاه، وبيكون في خيارين للبيع، الاول انه يبيع بشكل فوري، والتاني انه يحط القطعة في مزاد ويبيعها لأعلى سعر. وبنعرف ان اللعبة بتحتوي على عملات ذهبية وعملات فضية، والعملة الذهبية الواحدة بتعادل 100 عملة فضية. وبيقرر جيانج انه يبيع ال3 قطع اللي حصل عليهم من الشباب اللي قتلهم، ويحط الخنجر اللي في الرتبة الفضية اللي معاه في مزاد، وبعد ما بيبيع ال8 قطع بيحصل على 8 عملات ذهبية و91 عملة فضية، وبيكون واثق ان ده هيكون كفاية عشان يقدر يفك الختم اللي على كتاب المهارة. وبيقرر يسيب الخنجر الفضي في المزاد ويروح لقصر القرية عشان يقابل المرشد بتاع الفئة بتاعته، وبيوصل للمكان وبيروح على الغرفة الخاصة بالمرشد، وبيلاحظ ان الشعار اللي عليها هو الشعار الخاص بمهارة أجنحة الملاك الحارس، واللي تبقى المهارة القصوى لفئة المعالج السنوية. ولما بيدخل جيانج للغرفة بيرحب به المرشد واللي بيكون اسمه روت، وبيسأله عن الطريقة اللي يقدر يساعده بيها، وبيحبط جيانج لما بيشوف منظره، وبيعرفه انه جاي هنا عشان يساعده في فتح كتاب مهارات. وبينبهر المرشد لما بيلاقي انه كتاب مهارة بنجمتين، وبيقول لجيانج انه عشان يساعده في فتحه فلازم يستخدم قوة روحية كبيرة، وعشان كده الموضوع ده هيكلفه 5 عملات ذهبية.
وبيديله جيانج الفلوس اللي عايزها وهو مش طايقه، وبيستخدم المرشد قوته على الكتاب وبيفتحه، وبيديه بعدها لجيانج اللي بيتحمس لما بيشوف اسم المهارة واللي بيكون شعاع العلاج، وبيكون تأثيرها هو إطلاق شعاع علاجي بيستعيد نقاط حياة مساوية ل100% من القوة السحرية لعدد من الأهداف في نطاق 20 متر كل ثانية، ويقدر يأثر لحد 3 أهداف وبيستمر لمدة 5 ثواني، ووقت الانتظار الخاص بالمهارة دي هو 20 ثانية وبتستهلك حوالي 100 نقطة مانا. وبيتحمس جيانج جدا لأن بعد استخدامه لانعكاس الينيانج على المهارة دي فساعتها هتتحول لمهارة ضرر جماعي مثالية، وهو ده الشيء اللي كان بيدور عليه. وبعد ما بيخرج من القصر بيقرر يروح يدور على ين عشان يكملوا قتل في الوحوش، وبياخد باله من وجود لاعبة عمالة تزعق لبنت صغيرة اسمها شياو، وبتقول لها ان طول ما هي موجودة في المكان ده مش هتخليها تصطاد اي وحوش، وبتكون البنت الصغيرة دي غلبانة جدا ومش قادرة ترد عليها. ولما بيسمع جيانج ان اسمها هو شياو بيعرف انها هتكون المستدعية رقم 1 في المستقبل، وبيكون مستغرب ان واحدة زيها بتتعرض للتنمر بالشكل ده في بداياتها. وبما انه مازال محتاج لبنتين كمان معاه في الفريق بيقرر انه يروح ويعرض عليها تنضم ليه، وبتكون البنت اللي مع شياو مستمرة في التنمر عليها، وبتقول لها ان بخلافها فما فيش اي حد تاني في اللعبة هيكون مهتم بيها. وفي اللحظة دي بيتدخل جيانج وبيقول لها مين اللي قال كده، وبيمد ايده لشياو وبيسألها اذا كانت حابة تنضم ليه، وبتتأثر شياو وبتسأله اذا كان متأكد انه عايز يضمها، فبيبتسم وبيقول لها طبعا وبيطلب منها تروح معاه عشان يبدأوا باصطياد الوحوش. وبتبص شياو على البنت اللي بتتنمر عليها وبتكون خايفة انها تسبب مشاكل لجيانج بسببها، لكن جيانج بيطمنها وبيقول لها ما تشيلش هم حاجة وبيطلب منها تروح معاه. وبتكون البنت المتنمرة واثقة من ان شياو مستحيل تعمل حاجة زي كده، لكن شياو بتقبل طلب الانضمام لفريق جيانج وبتروح معاه. وفي اللحظة دي بتغضب البنت المتنمرة وبتقرر تمنعهم بالقوة، فبيبدأ جيانج باستخدام قوته وهو بيقول لها تكرر اللي قالته مرة تانية، وبتحس البنت انه قوي جدا وبتبدأ تتوتر منه، وبيطلق جيانج هجومه على أرنب جنبهم عشان يوريها قوته، وبتتصدم البنت لما بتشوف الضرر الكبير اللي قدر يسببه. وبعدها بياخد جيانج شياو وبيقول لها انهم هيروحوا يقابلوا زميلهم الثالث، وبنروح لين اللي بتكون مستغربة لما بتلاقي ان في مستدعية من المستوى الثاني دخلت معاهم الفريق، لكنها ما بتشغلش بالها كتير لان كل هدفها هو الحصول على الخبرة. وبتروح على جيانج وبتسأله عن المكان اللي هيتجهوا ليه بعد كده، فبيقول لها انهم هيروحوا المكان اسمه وادي الضباب الاسود، وبنعرف انه عبارة عن منطقة صيد فيها وحوش من المستوى السادس لحد المستوى العاشر، وبيستمروا في طريقهم لحد ما بيقابلوا مجموعة من وحوش الزومبي اللي على ايديهم سلاسل، وبيقول لهم جيانج ان هو اللي هيقاتل وكل اللي عليهم انهم يستخبوا في مكان امن. وبتبدأ وحوش الزومبي اللي من المستوى السابع بالهجوم على جيانج، لكنه بيستخدم عليهم مهارة شعاع العلاج وبينجح في التسبب بضرر جماعي ليهم كلهم. وبيتحمس جيانج جدا لما بيشوف قوة المهارة وبيقول ان هو ده المتوقع من مهارة بنجمتين. وبتكون شياو منبهرة جدا لما بتشوف جيانج وهو بيقاتل، وبتكون فاكرة ان ين تبقى حبيبته وبتسأله عن ازاي هو مذهل كده، فبتتحرج ين وبتقول انها لسه عارفاه من فترة قريبة، وبتقول في نفسها انها بدأت تحب شياو لانها عارفة تتكلم ازاي. وبتسأل شياو ين اذا كانت تعرف السبب اللي يخلي جيانج ياخدهم معاه رغم انهم مش بيساعدوه، فبتقول لها ان هي كمان مش عارفة سبب الموضوع ده، فبتتوتر شياو وبتكون خايفة ان جيانج يطلع شخص منحرف. وبتتفاجئ ين هي كمان، لكن في اللحظة دي بتفتكر انه قال لها قبل كده انه مش مهتم بالبنات، وبتعتقد ان السبب اللي خلاه يضمهم ليه هو انه يحسن سمعته. وفي اللحظة دي بتشوف ين رسالة من النظام بتقول ان جيانج اصبح واحد من افضل 10 لاعبين، فبتنادى عليه بسرعة وبتقول له انه انضم لقائمة التصنيف. واثناء ما بيروح جيانج عشان يشوف الموضوع اللي بتتكلم عنه ده بيهجم عليه واحد من الزومبي بسرعة من ورا، لكنه بيقضي عليه بكل سهولة وبيفتح نافذة من النظام عشان يشوف الموضوع، وبيفتح قائمة التصنيف وبيلاقي انه دلوقتي بقى في المركز العاشر من بين افضل اللاعبين بعد وصوله للمستوى الثامن. وبيكون صاحب المركز الاول هو واحد اسمه تيان في المستوى العاشر وفئته هي محارب، وبيكون برضه هو نفس الشخص اللي كان محتل المركز الاول في حياته السابقة. وبيقول جيانج في نفسه ان الشخص ده غني وبيأجر ناس عشان يساعدوه في رفع مستواه، وعشان كده ففي الوقت الحالي فما فيش اي حد يقدر يجابهه. وبتكون ين وشياو حاسين بالذنب لانهم شايفين انهم معطلين جيانج ومش بيساعدوه باي شكل، وانه من غيرهم كان زمانه هو اللاعب صاحب المركز الاول. لكن جيانج بيبتسم وبيقول لهم ان دي مش غلطتهم، وحتى لو ما كانش هو صاحب المركز الاول دلوقتي فده مش معناه انه هيفضل على الحال ده على طول. وفي اللحظة دي بتلفت شياو نظر جيانج لحاجة معينة، وبيتفاجئ جيانج لما بيلاقي جنبهم جنية الأحلام واللي تبقى حيوان أليف يمكن ترويضه، وبيتحمس وبيكون فرحان جدا لأنها حاجة نادرة ومن الصعب إيجادها. وبتتحمس ين وشياو هما كمان وبيسألوه إذا كان ناوي يروضها، لكن في اللحظة دي بيتغير تعبير جيانج وبيقول لهم إن مفيش داعي يستعجلوا لأن في حد جاي عليهم. وبتكون دي البنت اللي كانت بتتنمر على شياو وجايبة معاها 3، واحد فيهم محارب وواحد معالج وواحد مغتال. وبتقول البنت دي لشياو انها قالت لها قبل كده يا اما تفضل في المنطقة الامنة يا اما كل ما تشوفها هتقتلها. وبتكمل وبتقول لها ان حتى لو كان في شخص بيساعدها فهي برضو ما زالت مجرد حسالة.
وبتتوتر شياو جدا وبتكون حاسه انها سببت مشاكل لجيانج، وفي اللحظه دي بتطلب منه يطردها في الفريق وبتقول له انها مش عايزه تكون عبء عليه. فبيبتسم جيانج وبيقول لها ان مفيش اي مشاكل ولا حاجه، وكل الموضوع ان دول شويه لاعبين محترمين جايين هنا عشان يدوا لي المعدات بتاعتهم. وبتتعصب البنت المتنمره جدا لما بتسمع الكلام ده، وبيعرفها المحارب اللي معاها ان جيانج يبقى واحد من اللاعبين الموجودين في قائمه التصنيف. فبيرد المغتال وبيقول انه حتى ولو كان في قائمه التصنيف ففي النهايه هو مجرد معالج وبالتالي مفيش اي حاجه نخاف منها. فبيرد عليه المعالج اللي معاهم وبيقول له انه معاه حق فعلا، لكن كون ان معالج قدر يوصل للمستوى الثامن فده معناه ان معاهم حد قوي في الفريق، وعشان كده بيكون شايف ان من الافضل انهم ما يعملوش مشاكل معاهم. وبيبدأ جيانج يستفزهم وبيسألهم إذا كانوا خلصوا كلام في الفاضي، وبيعرض عليهم يبدأوا القتال مباشرة أو يروحوا يشوفوا هم رايحين فين. فبتتضايق البنت من كلامه وبتقول له طالما عايز تعمل نفسك جامد فأنا هعلمك دلوقتي درس عمرك ما هتنساه في حياتك. وبتقول البنت للتلاتة اللي معاها إنها هتضاعف لهم المبلغ اللي اتفقوا عليه وبتطلب منهم يستعدوا للقتال. وبيصرخ المحارب اللي معاها وبيقول إن مستحيل معالج يقدر يعمل حاجة قصاده، وبيطمنها بإنه بالتأكيد هيكون قادر على حمايتها. وبتبدأ البنت بعمل تعويذة سحرية وبتستعد لإطلاقها على جيانج، وفي اللحظة دي بيطلب جيانج من ين تستخدم الدرع بتاعها كالعادة، فبتنفذ ين كلامه وبتنجح في صد التعويذة الخاصة بالبنت المتنمرة. وبعد ما بيلاقي جيانج إنهم بدأوا بالقتال معاهم بيبدأ بالهجوم هو كمان، وبيستخدم تعويذة شعاع العلاج عليهم وبينجح في القضاء عليهم كلهم مرة واحدة. وبتفرح ين جدا باللي عمله وبتفضل تتنطط وهي بتمدحه، وبتكون شياو مصدومة ومش مصدقة إنه قدر يقضي عليهم كلهم بضربة واحدة. وبينتقل بينا المشهد للمكان اللي بيظهر فيه اللاعبين بعد ما بيتم قتلهم، وبتكون البنت المتنمرة عمالة تصرخ في الثلاثة اللي كانوا معاها وبتقول لهم انهم شوية حسالة. فبيشتمها المحارب وبيقول لها انه حذرها من انه لاعب من اقوى اللاعبين. وبنرجع لجيانج اللي بتسأله شياو اذا كان هيبدأ بالامساك بجنية الاحلام دلوقتي، فبيقول لها ان الترويض بيكون له طريقة من الاتنين، الاولى هي استخدام معدات خاصة للامساك بالحيوانات الاليفة، والتانية هي الاعتماد على القوة او المهارة لاكمال تحدي الترويض. وبيقرر جيانج انه هيتعامل بالطريقة التانية، وبيطلب من شياو وين يوجهوا له هجوم واحد لو ظهر لاعب او وحش قريب منهم. وبيبدأ جيانج في عمل تحدي الوهم ضد الجنية عشان يقدر يروضها، وبنعرف ان بمجرد ما بيبدأ التحدي ده فما يقدرش يخرج منه بمزاجه، وعشان يخرج منه لازم يتعرض للإصابة وساعتها هيتم إخراجه تلقائيا. وبيكون في نسخ كتير من جنية الأحلام موجودة في المكان، وعشان يقدر يروض الجنية فلازم يمسك النسخة الحقيقية بتاعتها، وده طبعا قبل ما يخلص شريط الحياة الخاص بيه لأنه بينقص بشكل تدريجي. وبيلاحظ جيانج ان بالرغم من ان الجنيات دول يبدو كأنهم بيطيروا في كل مكان، إلا انهم مع ذلك بيكونوا مرتبطين بنمط محدد، وفي منطقة محددة مفيش ولا نسخة من الجنيات تقدر تروح لها، وهي دي المنطقة اللي يقدر يعرف بها الجنية الحقيقية. ولما بتدخل واحدة من الجنيات للمنطقة دي بيعرف جيانج انها الأصلية وبيهجم عليها، وبيهنيه النظام على النجاح وامساكه بجنية الوهم. وبتاخد ين وشياو بالهم لما بيلاقوه فاق أخيرا، فبيفهمهم اللي كان بيعمله وانه نجح في الامساك بجنية الأحلام. وبتظهر نافذة مهارة الانتقال اللي بتمتلكها جنية الأحلام، واللي بتسمح لها بالانتقال الفوري لأي مكان في خلال دايرة نص قطرها 5 متر، ووقت الانتظار الخاص بيها بيكون 5 دقايق. وبعد ما يتم دمج جنية الأحلام مع المستخدم يمكن للمستخدم استخدام المهارة بنفسه. وبتظهر علامة هلال على جبهة جيانج بعد ما بيندمج مع الجنية، وبتكون ين وشياو منبهرين جدا ومعجبين باللي عمله. ولما بيحصل جيانج على مهارة الانتقال بيلاقي ان وقت الانتظار بتاعها انخفض للنص وبقى 2:30 ثانية، وبيعرف ان السبب في ده هو التأثير الخاص بتعزيز حكم الحب. وبيقول في نفسه ان المهارة دي كمان هتتطور مع نمو جنية الأحلام. وبيقرر انه يرجع مرة تانية لاصطياد الوحوش، وبيستغرب لما بياخد باله من ين وشياو اللي بيكونوا عمالين يبصوا له وهم منبهرين، وبيقول لهم يروحوا يستخبوا في مكان آمن لأنهم هيرجعوا لاصطياد الوحوش، فبيقولوا له تمام. وبيكمل جيانج قتل في الوحوش وهم عمالين بيتفرجوا عليه، وبعد مرور حوالي 5 دقايق بيقع قوس من الوحوش اللي بيقتلهم على الأرض. وبيفرح جيانج لأنه على الرغم من إنه مش هيقدر يستخدمه إلا إنه يقدر يبيع. وفي اللحظة دي بيسمع جيانج صوت غريب فبيلتفت وراه، وبيتفاجئ لما بيلاقي وحش زومبي مستوى 9 ومن التصنيف الفضي. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. يا ترى جيانج هيعمل ايه مع الوحش ده وهيحصل على ايه منه؟ ده اللي هنعرفه في الفيديو الجاي، فما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان يوصلك، والسلام.